يا ابو سيف ده لسه داعي لك دعوه تطلع حلوه يا ابو سيف من طب اقول لك انا حاجه، بقول لك ايه هون، تعال طب ما نطلع المكتب ونسيب الكلب معاهم. تعال انت حازم اهو. تعال ايه ده؟ عزوز عزوز ولا يلا خش بص ولا ايه ده؟ خد ايه ده؟ اهو اهو ايه ده؟ حازم حط امك ما اعمل لك خلاص خلاص مش هعمل كده تاني. حاسب تعال خد بس طلعها بره بقى طلعها بره